لالا بونداغاني الحاج العجماني، ماشي smartphone بالضبط وانما داكشي اللي فيه، ونعرف القصة موراه. من بعد كيطلع لك فيديو اخر، ومن بعد واحد اخر النهار، يعني كيصيدوك حنينتي كي سمكة التونه العنيده. حياكم وحيا جميعا الاصدقاء والصديقات، رجال وعيالات، خايبات وزوينات. الخايبات يديروا like و abonner، والزوينات يصيفطوا message نوريهم كيفاش يديروها. هادشي واش كتشموا معايا هاد الريحة؟ امتى يا فندم؟ انا يا ابني ما اتكلمتش. بس في حاجة في حضرتك اتكلمت. لا ماشي انا اللي حزقت، هذا الدماغ ديالك كيخنز وكيتعفن. ما تخافش ما غاديش تموت، ولكن التركيز والانتباه وحتى الذكاء ديالك بداو كيموتوا. اسمح لي نسولك. لا سول. امتى اخر مرة قريتي فيها شي كتاب؟ يلا بلاش من الكتاب اسيدي. امتى اخر مرة تفرجتي فيها في شي فيلم؟ بغيت الاجوبة ديالكم في les commentaires. يلا بلا كذوب، بكل صراحة جاوبوني. امتى اخر مرة تفرجتوا في شي فيلم؟ او امتى اخر مرة كملتوا شي فيلم؟ يلا كتجيب الزريعه والشيبس ديالك المسائل، كتصايب الجلسة ديالك، كطفي الضو، كتطلق الفيلم، كدوز واحد 3 دقائق، كتشد التليفون وكتبقى تسكرولي، كتبقى غادي مع راسك واحد ساعتين. فين هو غادي؟ شو كيديك النعاس. وخلينا كاع من الفيلم، فيلم فيه ساعتين او ساعة ونص، والاغلبيه الساحقة ما غاديش يكملوا هذا الفيديو. هذا الفيديو خفيف ظريف. سولتيني شنو هو السبب تعفن الدماغ؟ السبب اش؟ والله ما عرفنا السبب والله. لا ما تخافش، ماشي تعفن حرفيا، السبب هو داكشي اللي هز في يديك دابا، هذاك التليفون. ايه سيدي، نعم لالا بونداغاني الحاج العجماني، ماشي smartphone بالضبط وانما داكشي اللي فيه short videos او الفيديوهات القصيرة. هاد الفيديوهات هي اللي كتخليك كي الزومبي، بلا ما تقول اش كيخربق هاد خونا، حيت انا ما قلت والو. هاكا سيدي، هادي دراسة منشورة في Nature. Nature وما ادراك ما Nature. جابوا 13 شاب و35 شابه، المجموعة ديال 48 واحد، معدل الاعمار ديالهم 22 عام تقريبا. عطاوهم تليفونات وقالوا لهم يتفرجوا في دوك الفيديوهات القصيرة، وداروا لهم تخطيط الكهرباء الدماغ. مرة فاش كتفرجوا في دوك الفيديوهات ومرة فاش غير جالسين ما كتفرجوش. اشنو لقاو يا سيدي ويا لالا؟ لقاو بان اللي كتفرجوا في دوك الفيديوهات بزاف الدماغ ديالهم ما كيكونش خدام في ديك المنطقة اللي خاصة بالتركيز، الفص الجبهي الامامي. وهذا الشيء بان في انخفاض موجات التيتا اللي كتخدم فاش كتحاول تنتبه او تحل شي مشكلة او تفك شي حاجة مخربقه. يعني كل ما كتشوف فيديوهات قصيرة اكثر كل ما دماغك كيتعذب فاش كتحاول تركز. لما تيقنيش وبغى يقرا الدراسة يهبط لل description، راه خليت لكم lien. واللي باقي كيتفرج ومعذب معايا دماغو يكتب لي شي تخربيقه في les commentaires، نشوفوا شحال من واحد دماغو باقي فيها الروح. المهم هاد ال short videos غادي يخرجوا على البشرية. كيطلقك تيك توك يشدك انستغرام، يطلقك انستغرام يشدك الفيسبوك، يطلقك يشدك اليوتيوب. كلهم دايرين دوك الفيديوهات القصيرة من 10 ثواني 30 ثانية ل 60 ثانية، من تيك توك اليوتيوب Shorts انستغرام Reels وحتى فيسبوك Reels. كيطلع لك فيديو كيبان لك قصير صغيور، كتقول هذا فيديو قصير دغيا غادي نتفرج فيه ونساليه ونعرف القصة موراه. من بعد كيطلع لك فيديو اخر، ومن بعد واحد اخر، كتبقى كتسكرولي حتى كتلقى ساعتين مشات كاع ما شفتيها. هاد الفيديوهات مصممه بداك ال hook او الصنار، يعني كيصيدوك حنينتي كي سمكة التونه العنيده باش تبقى حله فمك تسالي الفيديو. حتى ال algorithmes ديال دوك المنصات كيلبسوك قدك باش يواتيك، كيعطيك داكشي نيت اللي بغيتي واللي كتفرج فيه واللي عزيز عليك من خلال التجربة ديالك في المنصة ديالهم، باش تبقى اكبر مده ممكنة عندهم ويلوحوا لك الاشهارات اللي كتخلصوا فيهم، وهي غاده سلسلة كدور، هما يزيدوا يطلعقوا وانت تزيد في الكلاخ، قلة التركيز والاكتئاب، حتى دماغك كيصدي ويعفن ويخناس، وغتبقى ديما مستهلك وحل فمك. تيجي سيميثيوس يقول لك حيد منك هاد القاعدة الخايبة، ولكن ما كديرش فيه، ما كديرش like الفيديو، ما كديرش subscribe، وما كتكملش الفيديو اصلا. Wait a minute. Who are you? وانا دابا كنهضر مع راسي، نمشي نعاودها لراسي ونقلب 6 9. شافتك الشوافه سيميثيوس، تهلا.